قبل ما نبداو باش تكون لا كونسونطراسيون ديالكم او توب وتفهموا لي كور مزيان. بريميرمون ديروا لي كيت، دوزيامون بعدوا عليكم التليفون، تروازيامون سدوا السوشيال ميديا وعيشوا الكور. ليتس جو على بركه الله. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله نشوفكم في اون اوتر فيديو على داكشي كاع اللي شفنا في لي زيف الكترونيك اللي هو لي في اندكتيف ولي في ميزومير. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نريزونيو به باش نكلاسيو دي زاسيد سولون لور فورس داسيديتي ونكلاسيو دي باز سولون لور فورس دو بازيسيتي. دونك نبداو هاد لا فيديو هادي بلاسيديتي على بركه الله. دونك كيف ما كتشوفوا عندنا ان اكزومبل ديال لاسيد كاربوكسيليك. هاد لاسيد هذا شنو كنعرفوا حنايا على لاسيد سي ان اسبيس شيميك. اكدوا معاه حيت هاد لا ديفينيسيون غتعاوننا باش نفهموا لي ريزونمون اللي جاي. ان اسبيس شيميك capable de libérer un proton H+. داكور؟ كيفاش امتى غيليبيري لك H+؟ دابا هاد لو غروبمون اللي لاصق في ار، هاد لو غروبمون هاد لو راديكال اللي لاصق في سو غروبمون سيت فونكسيون كاربوكسيليك لنفترض انه كيجر لي زيليكترون. دونك هذا حتى هو غادي يجر، هذا غادي يجر. هاد الاو فاش غادي يجر لي زيليكترون عنده بزاف غيولي شارجي بارسيلمون نيجاتيف، وهذا غيولي شارجي بوزيتيف. اش غيطرى ليه فاش غيجر لي زيليكترون؟ بحال كتاخذ ليه غياخذ ليه ان سيغتان مومون لو اش ما يبقاش قادر يسيبورتي و il va être libéré sous forme d'un proton H+. دابا راه فهمتوا امتى غادي يكون اسيد فور امتى غيكون فابل، ياك؟ دونك الا كان هاد ار كيجر هاد سي غيجر الاكسجين غيجر ان سيغتان مومون هذاك اش ما يبقاش قادر يسيبورتي، صافي غادي يطلق وغادي يمشي سو فورم H+. دابا الا كان هاد ار كيعطي، يعني لي زيليكترون غادي في هذا الاتجاه وهذا غادي يولي ريش وغيعطي، حيت لا ناتور ما كد لا ناتور نوتر. لا كاين شي واحد غيش كيعطي، كاين شي واحد بوفر كياخذ، كلشي بحال. من بعد سبحان الله، من بعد هاد الاكسجين هذا حتى هو غادي يعطي الاش. وشوف معايا فاش هذا غادي يعطي الاش اش غيطرى؟ اش غتولي ديفيسيلمون باش توقع لا ليبراسيون ديالها، غتولي صعيبه ان تليبيرا لحقاش واخده لي زيليكترون، واخده حقها بحال شي واحد مجلسو معاك وكتعطيه ياكل ويشرب، ما غاديش يخرج لك بسهوله، في حين واحد اللي مجوع راه غادي يهرب دغيا. دونك هذه هي لا كونكلوزيون اون جينيرال. يعني بحال الا قلنا بلوس ار الي اتراكتور، هاد ار بلوس الي اتراكتور بلوس لاسيد ليبر H+ facilement. ولا كان يليبر H+ facilement غادي يكون لاسيد بلوس الي فور. داكور؟ بلوس ار الي دونور، الا كان هو دونور بلوس لاسيد ليبر H+ ديفيسيلمون، لحقاش H+ غياخد داكشي اللي بغا، ما غيبغيش يتحرك لك بسهوله. دونك لاسيد الي فيبل. داكور؟ غادي نفهموا هادشي باغ ان اكزومبل باغ لا سويت اللي كيكون اغلبيه هاد ليكزرسيس في الامتحان بزاف. الا بغيتو تدعمونا وتشجعونا باش نعطيو اكثر، ما تنساش انكم ديروا سبسكرايب، جيم لا باج فيسبوك وبارطاجيو هادشي مع لي زامي ديالكم، وهكا ان شاء الله غنفاليديو كاملين. الوغ غنحطو دي زيكزامبل دي موليكول وغادي نكلاسيوهم سولون لور اسيديتي على بركه الله. نحطوهم من الاولين. Alors, voilà les exemples ديالنا. غادي نبداو نكلاسيو هادو سولون لاسيديتي. دونك شنو قلنا؟ غادي نشوفو بريميرمون سهله، غادي نريزونيو على شنو؟ على لو غروبمون اللي لاصق في COH، واش دونور ولا اتراكتور. دونك غنديرو ان بتي كلاسمون على لي غروبمون دونور، غنحطهم بوحدهم لي غروبمون دونور et le groupement attracteur. داكوغ؟ دابا هاد لي غروبمون دونور شكون هما اللي كاينين هنا دونور؟ الوغ دابا نشوفو كل واحد بوحدو. بوغ ليليمون ا او لو كومبوزي ا، هاد لو غروبمون هذا اللي لاصق فيه لي دونور سي ان راديكال، دونك غادي يعطيه كيف ما قلت لكم غيعطيه. دونك اش صعيبه باش تمشي، غادي نحطو دونك عندنا ا مع لي غروبمون دونور. الوغ نمشيو للبي ما نهضروش عليه، نخليوه للاخر. سي سي عندنا واحد سي ال هنا، elle est
كيف ما كنقولوا attracteur par effet mésomère. Donc هذه عاوتاني par effet inductif. Désolé, par effet inductif. Donc كل حاجه غنكتب عليها. هذا il est donneur par effet inductif plus i. هذا il est attracteur par effet inductif moins i. D'accord. Donc هذا plus ou moins غادي نقولوا انه فور ماشي فور. غادي نعرفوا من بعد ماشي فور بارابور واحد اخر حيت ما كنهضروش على واش اسيد فور ولا اسيد فابل. داكوغ. من بعد عندنا هاد لو غروبمون هذا عاوتاني il est donneur, c'est un H, c'est un radical plutôt par effet inductif plus I. D'accord. هادو كاملين des fluors qui sont attracteurs par effet inductif moins I. Donc le groupement il est attracteur. Donc غادي نزيد هاد D elle est donneur يكون هنا composé D والcomposé C الcomposé F غادي يكون هنا. بقى لينا الكومبوزي E. pour le composé E شنو كاين هنا كاين واحد Cl il est attracteur par effet moins I. donc هذا c'est un groupement تا هو attracteur par effet moins I. donc E غادي تكون مع لي attracteur. c'est bon. بقى لينا B. اجي نشوفوا B شنو بان لكم هنايا. هنا راه كاين ان effet mésomère لان هاد COH راه il est attracteur par effet mésomère moins I. automatiquement هاد لو groupement اللي لاصق فيه راه elle est donneur. حنا غنريزونيو دابا على حسب لو groupement elle est donneur par effet mésomère plus M. دونك فين غيكون هنا B. مزيان. دابا قدرنا نعرفوا فين هما لي زاسيد فور لي زاسيد فيبل زعما بالترتيب اون لي كلاسون. دونك هاد C و F و E اللي هما هادو C ou F ou E sont forts que sont fortes sont des acides forts que A, D et B. اللي هما هادو A, D et B لحقاش لاصق فيهم دي groupements donneurs. دابا وسط هاد لي groupements هادو وسط donneur غنكلاسي وسط l'attracteur غنكلاسيو. دابا غنشوفو pour les donneurs. plus il est donneur plus il est moins les moins زعما il est moins acide. نبداو ب A. كاين عندنا راديكال فيه 3 كربون. زيد هذا c'est un radical فيه 3 كربون. pour D c'est un radical تا هو فيه 3 كربون. ويعني شنو الفرق؟ عقلتو كنا قلنا plus il est ramifié plus il est donneur. donc هذا il est donneur par plus E. donc هذا il est plus ramifié. donc D donneur اكثر من A. مزيان. بقى لينا B. B اصلا donneur par effet mésomère. الا كان donneur par effet mésomère يعني راه مجهد على هادو بجوج. دونك هو لو بلو دونور كاع في هادشي كامل. يعني هو لو موان اسيد ولا لو موان فور. دونك عندنا اول حاجه هو بي. تابعوا حنا غادي نمشيو من الصغير للكبير من لو موان فور لو بلو فور. دونك عندنا بي هو اول واحد صافي بي مشى. بقى لينا نقارنوا ما بين الدي و ا. الدي عندهم نفس لو نومبر دو كربون. دونك غنريزونيو على الراميفيكاسيون دي لو بلو راميفي. دونك il est plus donneur que donc le groupement هذا il est plus donneur que ديال A. donc هو moins fort. c'est un acide moins fort que A. donc D عاد باش A. d'accord. donc ça fait هادو اللي فيهم لي groupement donneur ريزون عليهم. نمشيو اللي فيهم لي groupement attracteur. نبداو هنا من نشوف الاولى غتبان لينا باللي اف هاد لو غروبمون هذا ديال اف هو لو بلو اتراكتور. علاش؟ لحقاش كاينين 3 ديال لي فلوور والفلوور اصلا هي اتراكتور كو سي ال الي الكترونيغاتيف كو سي ال. دونك اف هو لو بلو هو لاسيد لو بلو فور. شنو قبل منه؟ دونك هذا مشى. بقاو لينا هاد جوج فيهم سي ال. مي هنا لا ديستانس ديال سي ال قريبه لا فونكسيون كاربوكسيليك اكثر من هذا. دونك التاثير ديال سي ال على هاد اش هادي اللي غادي تمشي كما قلنا سو فورم دو اش بلس راه اكثر من هادي بويسك هنا راه كاينين جوج ديال لي كربون وعاد الثالث ديال لا فونكسيون هنا كاين واحد جوج نيشان. دونك او الي فوق عليه وعاد كتجي سي. دونك لو كلاسمون فينال شنو هو؟ بيان سور غادي يكون هو اول واحد. غنمشيو دابا من لو موان سميتو كاين بي دي ا سي او و اف. فوالا لو كلاسمون. هنا غادا لاسيديتي وكتزاد
سي بون. عرفتوا دابا كيفاش تريزوني. بيان سور انا ما كتبتش كثر، نتوما راه غادي تكتبوا باللي راه غتكتبوا باللي هذا البلو الكترون نيجاتيف كو هذا، باللي هذا راه فيه لو نومبر دو كاربون اكثر من هذا، باللي هذا لو كومبوزي راه فيه لي راميفيكاسيون اكثر من هذا واخا عندهم لو ميم نومبر دو كاربون. دونك هادشي كامل راه غادي تكتبوه. انا ما كتبتوش لحقاش باش ما نطولش لا فيديو اكثر، والمهم هو تفهموا. الوغ جيسبر تكونوا فهمتوا كلشي، ولا عندكم دي كيسيون خليهم في كومونتير. بون كوراج، الله يسهل عليكم. نتلاقاو في فيديو جاي ديال لا بازيسيتي.